باقي فيها ما يدار. خاصك جوج د الحوايج الا كانوا عندك، كون مأكد باللي غتمشي فيها مزيان مزيان مزيان. الحاجة الاولى هي تكون كتصوب قهوة زوينه، تكون عندك qualité ديال القهوة زوينه، واهم حاجة هي تكون كتصوب انت قهوة زوينه، اللي يديك يكونوا كتصوبوا قهوة زوينه. وثاني حاجة واهم اهم اهم حاجة وهي الموقع. الا طحتي على شي موقع اللي واعر وخدام، كون مأكد راه غتمشي فيها مزيان. بعد من بلايص مثلا بزاف الناس كيمشيو يديروها في الطريق، كيشدوا مثلا البلايص اللي فيهم اللي كاين الطريق وداك الشيء، وتما تقدر تخدم، تقدر ما تخدمش. كاينين بلايص مثلا نقدر نعطيكم مثال بواحد البلاصة اللي انا كنشوفها خدامه، واحد البلاصة واحد السيد كاين فيها واحد السيد، ماشي قلت لكم باش تمشيو لها، كاين فيها déjà واحد السيد وخدامه لي مزيان. هي حدا الشركات ديال فين كاينه كوكا وفين كاينين تما بزاف ديال الشركات كبار، دير حداهم تما الطوموبيل ديالو، تبارك الله خدام مزيان مع دوك الشركات. يعني حاول تلقى شي حاجة بحال هكايا، شي بلاصة فيها الشركات، شي بلاصة عامرة بموظفين ولا هذا، ودير تما وغتمشي لك امور مزيان. الله يسهل الامور.